نحن اليوم في المعسكر التدريبي بقيادة المدرب عامر عبد النبي، مدرب البطل الدولي. اجينا لحتى نتمرن كنادي TMT لبنان على الفنون القتالية المختلطة لحتى نتجهز بدنيا وللتخشن أيضا. وبهالمناسبة أنا كفلسطيني عايش بلبنان بحب أقول إنه نحن شعب ما بننسى القضية، هاي القضية اللي في التفاف يعني دولي، كل أحرار العالم تضامنت معها، كل إنسان عنده إنسانية عم يتضامن معها. بخصوص هاي المناسبة وهالكلام اللي عم بحكيه، احنا كشعب لازم نكون عم نتجهز على قدر امكانياتنا، فنحن جينا لحتى نكون عم نتجهز بدنيا، نكون لياقة منيحة، ولحتى نستمر يعني بالدفاع عن هاي القضية. وكمان بهالمناسبة بحب أشكر أسبوع الانتفاضة واللي هو راح يكون ما بين 22 و 28، واللي تقام له ذكرى سنوية. وهذا الأسبوع اللي هو برمز ل يعني قضية كثير كبيرة، قضية حق وباطل، قضية ظالم ومظلوم. فكمان حبيت أذكر أسبوع الانتفاضة وأذكر الالتفاف. يعني المدرب عامر عبد النبي هو إنسان لبناني، ولكن برجع بقول إنه القضية مرتبطة بإنسان، مرتبطة بحق وباطل، مرتبطة بكل إنسان حر موجود بكل أنحاء العالم. السلام عليكم.